شوفوا لي هالحنفية الطبيعية هاي كلها. واو بودي. عشاق السفر في كل مكان، تحياتي لكم. بدك تعيش التجربة الأفريقية على أصولها؟ بدك تستمتع بالسفاري وتشوف الحيوانات؟ بدك تطلع على الجبال وتستمتع بإطلالات ساحرة بخضار في كل مكان؟ بدك تروح على القبائل الماساي اللي هي عبارة عن قبائل أفريقية بيشربوا الدم مع الحليب مثلا، وكمان بيحكوا إنجليزي. تجارب غريبة جدا حتعيشها هون، وتعيش التجربة الأفريقية على أصولها في مدينة اسمها مورogoro. والشيء الحلو في الموضوع الجو ما فيه رطوبة، والأهم من هذا كله إنه قريبة من كمان من دار السلام. نحن عم نحكي عن حوالي 4 ساعات. تابعوا التقرير الأخير تعرفوا كل التفاصيل لتستمتعوا بتجربتكم الأفريقية لأقصى درجة. وهلا هون بقى رايحين مباشرة مع جمعة رايحين على اللي هو محطة الباصات عشان نطلع على مورogoro. طبعا هذا اوبر، مثل ما شايفين هيك الدنيا حلوة، تطلب عن طريق الابليكيشن والدنيا ولا أحلى. ما شايفين هذا الطريق العام، الطريق السريع تبعهم في مرات مشاه بالنص. يعني هي صراحة شغلة غريبة، طريق هاي واي بدل ما يساوي. مثل ما شايفين مبنى ضخم صراحة للباصات، هذا كله مبنى للباصات يعني. هذا هون رهيب. ما شايفين هاي هون محل ما دخلنا، هاي هون هلا تقريبا بدك تدفع 300 شيلينج تدخل لجوا وتحجز. شيء غريب جدا. هاي هون بقى نحن دخلنا، هاي هون الحمامات بتدفع عليها 200 شيلينج تدخل. هاي هون الباصات، طبعا تدخل لجوا مباشرة بيبدأوا يتخانقوا عليك، فيعني بدك تكون حذر من هذا الموضوع كتير. شوفوا كيف هذا هو الباص تبعنا. هذا هو الباص. هاي هي التيكت تاخذه مباشرة. طبعا ما في شيء مفهوم منها، بس يلا. هلا هون وقفنا لاستراحة تقريبا 10 دقايق ندخل الحمام. طبعا هي استراحة كتير بسيطة، يعني بالكادفية مأكولات الشعبية البسيطة اللي بده ياكل على أساس يعني. و بدك تشتري مي أو هيك شغلات وبس، ولا أكثر من هيك. ولكن أنت بتصار في اللا مكان أبدا هون. طلع أنت هون واقف بالنص، سبقينا شغالة ساعة ساعة ونص، ف يعني الوضع جميل. شوفوا كل هالطبيعة هاي، لسه ما وصلنا على مورogoro، بس شوفوا طبيعة الحياة شلون هون. هاي كلها القرى اللي حوالين مورogoro تقريبا. ما شايف هون اخذت بجاجي، هذا الباص نزل هون. هاي بجاجي هلا اخذت ورايح على الاوتيل. وهيك بقى عدنا بالتيك توك، سموهم بجاجي. حتى ما شاء الله الجبل بالكامل اخضر، يعني سبحان الله شيء عجيب جدا. الجبل لفوق اخضر بالكامل.
إذا بدي أحكي عن تجربة الباص فأنا بقدر أقول التجربة كانت مش لطيفة. يعني أخذنا 4 ساعات، وقف كتير على الطريق. أي نعم هو مكيف، ولكن ما بعرف ليش العالم بنص الطريق صاروا يفتحوا الشبابيك، وبالتالي ما صار مكيف الطريق. أي نعم هون مورogoro جوا أحسن من دار السلام لأن ما في رطوبة، ولكن يعني طول شوي بالطريق صراحة. والحمد لله أنا جيت على مورogoro وما جيت على مثلا أروشا، لأنه صراحة أروشا تبعت حوالي 12 ساعة بالباص. فخلينا نشوف لحد الآن الأمور واعدة جدا، خاصة بالفندق هون. واحد من زملائنا عن طريق كاوتش سيرفينج استضافني هون 3 أيام. نشوف شو الأخبار. هيك بنبدأ إفطارنا بأول يوم بمورogoro. ما شايفين الإفطار تبع الفندق، زبدة وبيض ونقانق صراحة، وهي قهوة وهي حليب موجودين. ولكن هي هون مكان الإفطار الجميل جدا، مثل ما شايفين شلون انت فعليا. جو الجميل في هذا الأوتيل إنه فعلا بيعطيك إنه أنت عايش مع الطبيعة تماما. فبتحس حالك هيك في تناغم جميل جدا مع صباح ولا أحلى، عشان تبدأ هيك الأكل وتبدأ رحلتك بشكل ممتاز. يعني شايفين هذا هو الدراجونيرز اللي نزلت فيه هون. شوفوا كيف أصلا هذا عبارة عن مطعم. شوفوا شلون قعدتم أحلاها، ومع هيك إطلالة على الجبل كمان. وهذا هون مطعم أكله بقدر أقول عنه جيد وأسعاره حلوة، يعني صراحة ما هو غالي أبدا. يعني الوجبة حوالي $7 $8 أنت طالع. طبعا الناس اللي حب تشرب في موجودة هون كمان. فهذا يعتبر أصلا مو بس فندق قد ما هو كمان منطقة لكتير ناس. يعني هون بالمدينة اللي بدهم شي مرتب وشي فاخر بيجوا لهون بالعادة. والله حاخدكم لجوا على واحدة من الشقق اللي صديقي إسلام استضافني فيها، وهي إمكانكم تستأجروها. أكيد حاحط لكم رابط الفيديو تحت لكل الفيديوهات لكل الفنادق اللي ممكن تاخدوها هون في مورogoro. ولكن أنا بدي إياكم تشوفوا الأجواء كيف إنه فعلا مو بس فندق، نحن عم نحكي عن جو كامل من الطبيعة الحلوة. في خضار في كل مكان وستايله كتير حلو. طبعا هذا الشيء أكيد مادام في خضار كتير أكيد في ناموس، وبنفس الوقت كمان حشرات موجودة. ولكن بقدر أقول عنه النظافة جيدة. ما راح أقول إنه ممتاز، إنه الفندق ما هو جديد، صار له فترة طويلة، ولكن مالكم حافظ عليه نسبيا. هاي هون منطقة الفطور كمان. الصبح هون تيجي تاخد تقعد لك هيك. هي هون يعني شايفين كيف الأجواء ظريفة. هذا كله لسه انت هون بالاوتيل، فما راح تحصل هيك جو صراحة بسهولة. هاي هون شجار مانجا، ترى عم تنزل مانجا عادي تماما والدنيا ما حدا سائل. هذا كله. هاي هون الابارتمنت بتكون. في طبعا حشرة على ايدي بس هلا راحت بقى. في مكيف، في هيك وضع، يعني تقدر تقول الامور لطيفة. طبعا هي هون بقى دخلنا. هي هون عندك المطبخ. ما تركزوا كتير على الشغلات لانه هون هي غرفة هون، وعندك هاي كمان حمام، وعندك غرفة تانية هون كمان مثل ما شايفين شلون. وهي هون في اير كونديشن. يعني بقدر اقول انه هاي حمام تاني. بقدر اقول انه التوزيع مناسب جدا لاكثر من شخص بالراحة وبشكل كتير يعني صراحة. هاي الأضوية عشان ما تقول ما في ضوء بس. يلا هاي هون. طبعا هلا انا طلعت بالفندق. الفندق مشكلته الوحيدة انه هو على اطراف المدينة، عشان هيك مساحته ضخمة وشوف كيف فيه وشغلات كتير. فهلا انا رايح اورجيكم كيف الطريق. راح اتمشى تقريبا بعد حوالي 20 ل 25 دقيقة مشي. شايفين هي هون. هذا هون تقريبا نحن عم نعيش الحياة تماما كأفريقيا. شوفوا كيف الخضار ما شاء الله تبارك الرحمن. هاي هون مثل ما شايفين. هاي هون هذا نحن وصلنا يعني نص المدينة تقريبا.
بتلاقي بقى البسطات، بتلاقي الدنيا. فتقريبا يعني ما في اشجار في النص، ولكن هاي هي موروغورو. في محل هون اسمه عزام ايس كريم، هي 2000 يعني حوالي $1، يعني حوالي تقريبا مثل ما شايفين. هذا هون كله محل ايس كريم فقط، بس طيب الايس كريم نوت باد، خاصة مع هيك جو حر شوي فبكون معك تمام التمام. هنا هون دخلت على واحد من الاحياء، ما عارفين وين انا بالضبط، بس بكل حال هي الحياة هون. هون النساء بتشتغل بشكل كتير كبير، حتى أكثر من الرجال. معروفين انه نساء بافريقيا هني اللي بيشتغلوا، الرجال شكلهم بيشتغلوا بالمحلات فقط، بينما شغل البيت والزراعة كتير بيشتغلوا فيه النسوان هون. هاي هون موروغورو، الله يستر. هاي هون مدارس كمان، هاي الفصول، شوفوا شلون مدارس هون. على طول الطريق لسه في مدارس كتير صراحة شفت. شايفين شلون هاي يعني هذا الشارع العام، وهون بقى الغنم. وانا بالطريق وقفت لشرب قهوة مع هون. say hello guys. سلام. على الطريق هيك كاسة بلاستيك والطعم لذيذ واحلى عالم. هون انا هون بقى كنت ماشي وفي مسجد قريب، فتعرفت على سالم. السلام عليكم يا سالم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا سالم؟ أشكر الله. تتحدث العربية؟ اي نعم. كيف هي الحال في تنزانيا في موروغورو؟ حالنا في تنزانيا جيدا فيما نعرف يعني. حالنا جيدا ونشكر الله عز وجل على ما نحن فيه. وكذلك إذا رأيناكم أنتم كذلك نرتاح، ونعلم أن هناك بعض الناس يعني تغيير الناس، لأن أنتم إذا رأيناكم نحن نفرح ونفتخر كذلك. الفخر لنا والله. ماذا تفعل هنا؟ تحفظ القرآن؟ ماذا تفعل؟ هنا يعني أدرس دروس علمية دينية. مثل الحديث وقرآن ولغة العربية. هذا المكان كله لأن هذا المسجد هو الذي نصلي فيه. والبيوت في مدرسة. نعم. معهد يعني. تتعلمون العربية واللغة عربية وحديث ما شاء الله. يعني فنون الدينية. وجدت أيضا أنه ما شاء الله هنا في تنزانيا يوجد المسيحيين والمسلمين مع بعض كذلك. نعم. بدون أي مشاكل. بدون مشاكل. يعني حول أن التكلم وما يوجد مشاكل. إلا يعني هذا كان في يعني فيما مضى. ولكن الآن يعني نعيش في أمن وسلام. هذا المسلم قد يتكلم مع النصارى، وكذلك المعاملات كذلك نفعل. أشكرك جزيلا يا سالم على إعطائنا هذه المعلومات الجميلة. وإياك. شكرا. كذلك أشكركم كلكم أصحاب التركيين، لأنكم يعني أنتم يعني عندكم شوق إذا نعم. أنا سوري من سوريا. قريب من تركيا. نعم. نعم. ولكن أشكرك جزيلا لاهتمامك ولطلاقتك باللغة العربية. نعم. فهو شيء جميل أن ترى أناس من أفريقيا يتكلمون العربية بشكل جيد. نعم. بس بارك الله فيكم، وأنا أشكركم كذلك، وبارك الله فيكم وأسعد الله أوقاتكم جميعا. السلام عليكم. أيون حال المدينة هلا قبل الساعة 5 تقريبا الساعة 7 8 كل المدينة بدها تسكر. هون بقى بدنا نجرب والله بجرب هون الذرة المشوية.
ناشفة صراحة وما كتير طيبة، ولكن لو قلتهم بتملي التانك. ما بحط. كما شايفين هلا انا رايح اعمل هايكينج في شوما او ووتر فولز. كما شايفين هون اخذت بودا والدنيا يعني ان شاء الله الامور طيبة. نقول يا رب يا كريم. بدأنا نطلع فوق. طبعا هلا نزلت من بودا بودا وصلنا لنص الطريق. الشيء المهم هون صراحة انه بودا بودا اختراع رهيب هون. تكلفة كتير رخيصة، يعني وفر علي تقريبا ساعة مشي بحوالي 3000 شيلينجز اللي هني تقريبا حوالي $1.50 واقل شوي. وهون هلا وصلنا. تعرفت هون على ماكس. هاي ماكس. يا شفته على الطريق قلت له انا رايح على الووتر فول، انا رايح لهنيك يلا. وهي هون مثل ما شايفين الطبيعة، نحن تقريبا في الجنجلز كلها. انتم شايفين هذا هو الطريق. على فكرة بإمكان بودا بودا قال يطلع لهون، ما متأكد صراحة، ولكن هاي هي المناظر. حتى هي هون هلا نحن هون في نص لا مكان، في مدارس موجودة. This is in Bete Primary School. Yeah, it's good. It's really good to see such a thing on the middle of the mountain, you know. نحن هي على الطريق هلا. هذا الجسر الصغير، هذا هون الووتر فولز بيبدا بقى. انت شايف النزول تبعه، وهذا هو طريقنا، وهذا هو ماكس. Let's move. يا سلام يا سلام على الجمال. شوفوا كيف هذه البودا بودا فعلا. Ndio napandisha. والله هذول الجماعة يعني شيء على الأصلي بصراحة. هلو. هاي هي هون. لسه نحن هنطلع لفوق، لكن هاي هي المناظر الساحرة هون في مورغورو. شوفوا لي الحنفية الطبيعية هاي كلها، المي باردة ورائعة جدا. تنزل لهون، يعني شوفوا كيف السيستم الجميل جدا هون مساوينه بشكل انه تستفيد منه. You can drink it, right? Yes, that is water. Then you can from under the ground. اوه طبعا هاي كلها This bank of a street. هيا مثل ما شايفين هذا هون موز. هذا موز من الطبيعة مثل ما هو. هذا كله طبيعي، ما زرعوه ولا أي شيء، تماما موجود على سفوح الجبال. وحتى هون عنده أشجار الأفوكادو. هاي كلها أفوكادو هون. وهذا هون شوما رود اللي هو ووتر فولز. اسم الووتر فولز شوما رود. نحن رح نتجه هيك. أما هون بقى بدك تروح على منطقة تانية، ولكن نحن بدنا نروح على هذا الاتجاه. يا إلهي. أوروغورو. يا إلهي ما أحلى. يا سلام. شوفوا شلون هون عندهم النساء بيشيلوا هنين، سموها جانكارا تينجا. الباسكت هون بشيلوها وبيطلعوا فيها كل هذا الطريق. طبعا هي فاضية بس يمكن تنزل فيها موز، فيها هيك شغلات تجي تنزل بتبيعها تحت في السوق وبترجع تطلع كل هالطريق. بينما الرجال بروحوا بس على المزارع بجيبوا هالشغلات. فلكم تتخيلوا الموضوع شو صعب صراحة. هاي الحمد لله أخيرا وصلنا هون للووتر فول تقريبا بعد حوالي ساعة من الهايك. هون بقى عندك المدخل رح تدفع حوالي 5000 شيلينج. هاي التيكت. وبعدين هلا نحن حنمشي بقى نشوف واخيرا وصلنا للشلال بعد تعب. صراحة كانت الرحلة شوي متعبة. لازم تكون جاهز بالمايك وعندك حذاء فعلا للتسلق بشكل كتير كبير، ولكن بقدر اقول انه الشيء جميل. هذا هو الشوما
شوفوا الجمال هذا كله. انتم شايفين غسلت شعري هون، المي باردة، هذا هو الشلال الرئيسي، المي باردة ومنعشة بشكل رهيب جدا. تستحق هالمشوار هذا كله لأنه فعلا صافية ورائعة. هي هون موجودين، هذا هون عم يدفي، وهون هذا ممكن نعمل لك ميوزك، تدفع له 500 أو 1000 شيلينج اللي بدك إياه، وحتى عندهم كمان فواكه موجودة. باي. هي هون أنا وماكس، ويلا نكمل الرحلة. فعلا هون بتشوف الحياة بشكل هاكونا ماتاتا ستايل. يعني مثلا هون الناس قاعدين ما عندهم شيء يعملوه، الأكل موجود، الحياة حلوة، مناظر جميلة، تلاقيه كل واحد قاعد واخذ الدنيا ببساطة جدا، برواق جدا. يعني ممكن تلاقيه قاعد يقعد في المكان هيك ساعتين ولا يعمل أي شيء تماما، اللي هو هاكونا ماتاتا ستايل. يعني أنت عم تحكي هون أو يتمشى له رايح جاي فقط لا غير. يعني نحن وقت ما جينا قعدنا تقريبا هون، الشباب هون قاعدين صار لهم تقريبا ساعة، ساعة ونص على مكانه، ما تحرك. فهذا هو هاكونا ماتاتا. الجماعة كله سلو موشن. خيو ما بصير اليوم بصير بكرة. مثل ما شايفين هذا هو هون البيت. هلو ماكس. How are you? I'm fine. وهون عنده كمان حيوانات. هذا كله أرض تبعته. هي هون بيوت. هذا هون البقر. شوف هاي حظيرة كمان الدجاج بالكامل هون. هاي هون مي موجودة. هون عايشين. بدكم تخيلوا. يا إلهي يا إلهي، هيك الناس بيعيشوا هون. فين هاي هون موزة أخذناها من هون، الله يعطي العافية ماكس. ثانك يو فيري ماتش ماكس. وهاي نشوف شلون طعمتها. That's really good. It's good, yeah. This is the OG. يا إلهي طعمتها لذيذة بشكل رهيب. فعلا طعمة الطبيعة غير يا أخي. واو. وهلا بعد ما شفنا بيته لماكس، شفنا حياته، هلا بقى رح نتوجه لمنطقة اسمها مورنينج سايد، اللي هي صايرة مثل منطقة هيك فيها إطلالة رهيبة جدا وفيها تخييم. وبدام جيت لهون بإمكانك توصل لهنيك، يعني عم نحكي حوالي ساعة كمان هايكينج. فما تدخل بهالمغامرة إذا أنت مالك مستعد تعطيها للآخر. مثل ما قال لي هون هي الموز مثل ما شايفين، هي قطعوها، شوفوا كيف ترجع تطلع من جديد مرة ثانية. بالتالي ما في داعي تكون عندهم بذور ولا أي شيء، لحالها بترجع بتطلع، بقطعوها بترجع بتطلع من جديد. يا إلهي مثل ما شايفين الموز في كل مكان. سبحانك ربي. في هاي الأصقاع البعيدة صوت الأذان موجود. أشهد أن لا إله إلا الله. شوفوا هاي نحن هون لسه بالطريق المورنينج سايد، بس حبيت اقول لكم شغله اللي عليها ماكس. شايفين هذا هون، هذا هو اللي هو عباره عن خزان مي. نحن كنا هنيك وطلعنا كل هذا عباره عن هايك. فلكم تتخيلوا اكيد روعه المكان فوق الوصف، والروعه والجمال والتناغم مع الطبيعه. ولكن بحب لكم مشوار مو سهل، ولكن بيستاهل بقوه. هاي دخلنا هلا بقريه ثانيه بالطريق لمورنينج سايد. شايفين الدنيا بسيطة جدا ورائعة. هاي هون كلها حقول الشعير، الميز. شايفين احنا بنصنعوا منها أكلة اسمها أوغالي. انتوا شايفين هي هون قرية كمان، يعني هذا الطريق كله قرية واحدة. الشيء الحلو في الموضوع انه جماعة عايشين مع السحاب مباشرة. شايفين السحاب؟
يا إلهي شو الجو جميل. شايفين هاي الناس هون بتشتغل بالزراعة بشكل مباشر، فبتلاقيهم هون بس هون عم بيزرعوا وبيوتهم تحت. هاي هون كنيسة موجودة من زمان. هاي كانت حسب كلام ماكس كانت للألمان. الألمان كانوا هون موجودين قبل، حتى هون كان في مدرسة، ولكن هاي الكنيسة موجودة هون. مكانك كمان تضل تمشي. ماكس, where are we right now? Welcome to Morningside. Welcome to Morningside. أخيرا وصلنا للمورنينج سايد. هذا هو اسم منطقة المورنينج سايد. هي كلها بيوت ألمانية، الناس كانوا عايشين ألمان هون. هذا الفيو. هون بيعملوا بون فاير. وهذا هو المورنينج سايت. هون حتى عنده النظام اللي هو الخيم، بإمكانك هون تخيم إذا أنت بدك. هاي الخيمة بسيطة جدا، يعني مريحة، ما بقدر أقول عليها نظيفة 100%، ولكن نظافتها عادية. هنين عايشين هون حيكونوا معكم. طبعا هون سعر الخيمة المبيت هو 10,000 شيلينغز، يعني حوالي $4. بالإضافة في عندهم أكل يعني، بس طبعا الأكل تبعهم، فالبريكفاست أو الوجبة الفطور ب5,000، والأكل كمان بحوالي 10,000 اللي هو الوجبة الرئيسية. أتوقع كله بيكون من أكلهم. بالإضافة كمان عندهم مي، فيعني تقدر تقول الأساسيات مغطاية. فإذا بدك تيجي ممكن لهون وتنام، أو إذا بدك تيجي مثلا تقعد شوي وبتمشي، ولكن بدك ترتب إنه بودا يجي ياخدك. على هذا الأساس تقرر يعني. هلا بالعادة إذا قلت له قبل بوقت أو مثلا نمت عنده ممكن هو يحضر لك اللي بده إياه، ولكن للأسف لأنه حاليا ما عنده أي شيء جاهز، وأنا صراحة ما قررت أنام لأنه ما هو كتير نظيف الوضع. فما لنا غير الموز هو اللي أعطانا إياه ماكس. هلا بعد ما خلصنا رايحين نرجع، لأنه ما قررت ما أنام، فراح ننزل شوي لتحت وبعدين اخذ بودا اللي بوصلني للفندق. فهلا نحن بطريق الرجعه. بقدر اقول الرحله كانت جميله. بحاجه اكيد تكون معك شخص من اهل المنطقه، لانه اللي يساعدك كثير لتوصل. الهايك صراحه حكلكم تحت كم كيلو مشينا. وكمان صراحه يعني في عندك أكثر من خيار. ممكن إذا أنت جاي جروب ممكن تخيم هون إذا بدك، ولكن صراحة اللي أقول عنه إن التجربة كانت رهيبة جدا، خاصة بالهايكينج. ليش؟ لأنه أنت عم بتمر بين القرى، عم بتشوف حياة الناس هي شلون. يعني هذا الشيء صراحة اللي ما راح تشوفه لو أنت جيت عن طريق بودا، لأنه بإمكانك على فكرة بإمكانه يوصلوك لهون لمورنينج سايد عن طريق بودا، بس ما راح تشوف الحياة الناس هي شلون عايشة وتعيش هالتجربة هاي مثل ما عشتها أنا بالهايك. فممكن أنت تيجي مثل ما سوينا هايكينج وبعدين ترجع بودا إذا ما بدك تنام هون. بصراحة واحدة من التجارب اللي فعلا ما راح تنسى بحياتي كلها، لأنه أنت عم تعيش ثقافة الشعوب، يعني ثقافة شعوب تاني تماما ما كنا عنا أي فكرة عنهم ولا أي تصور كيف بعيشوا. واو. وصلنا هلا لبودا. Thank you Max very much. Yeah, thank you too. It was awesome hike. Thank you very much. Thank you for everything. شكرا جزيلا. Again. If God wishes, we'll meet again. والله طريق على كيفكم. شوفوا نحن كيف هو عم بيلحقنا من اول الطريق.
والله جابنا. هلا انا هون متوجه على المساي. طبعا انا حكيت مع العمال بالفندق وقلت لهم انه مثلا بدي حدا يوصلني، فهني عن طريقهم دبروا لي سائق مع سياره. وهذا الشيء صراحه ممكن تعمله اذا انت فعلا مزنوق بالوقت وما لقيت شركه، لانه حاليا وقتي موسم سياحه فبراير ببدا تقريبا بشهر 6، فبالتالي بتلاقي لا اما الاسعار كثير غاليه، مثلا اذا بدي ياخذك على المساي ولا بدي ياخذك على السفاري بدي يكلفك حوالي 300 ل 500 دولار على الشخص الواحد، لانه بيجي بقول لك اخر شيء والله ما في حدا غيرك انت، فبالتالي السياره رح تكون لك. فهمت علي شلون؟ فهون عبد الله، هاو ار يو عبد الله؟ هاي. فمثل ما اتفقت معه تقريبا حوالي هو كان بده 150,000، فانا اعطيته بتذكر اخر شيء وصلنا 85,000 انه ياخذني ويجيبني للمساي، وحنمر كمان من جنب السفاري، لانه اخر شيء هون حسب الموسم الاسعار بتكون، فبالتالي صراحه استغل الناس الموجودين بالفندق لانه كثير ممكن يساعدوك وتكون التكلفه ارخص وبنفس الوقت امن، لانه هدول الجماعه بيعرفوا الناس بالفندق، فبالتالي يعني ان شاء الله امان اكثر. دخلنا على منطقه مكومي اللي هو مكان السفاري. هاي سيارة السفاري هون بتكون هيك جاهزة، وبياخدوك بقى بيدخلوا فيك لجوا لتشوف الامور على اصولها يعني. والله نحن دخلنا لجوا للطريق للمساي. ها right now هلا نحن هون هي بالفيلج. this is the village of real Maasai. it's not something like touristic. this is how people live here, which is really interesting. hello, hi. Interesting. This is the mango cookies of women. They make the bracelets. This one we have in the home. They make it. Hello. Salama. Their own hands. سلامة. هون بيعملوا نفس الأساور اللي بيعملها الماسكة هون باليامي. هون النساء هون ماسكين. Okay, interesting. Okay. What else we can see? Yeah. And now we need to dress you like a Maasai. Oh yeah. Okay. Okay. In Maasai we are no jewelers. Okay. Okay. In Maasai we have something like this. If maybe I will show you the spear. Okay. If you find the spear outside of your house, Okay. shows that there is someone inside with your wife. Okay. So you can go away, then you come back later. Even if your wife. Yeah, really. It's okay. It's okay. So women here are shared with. Yeah. Okay. Hakuna matata. Okay. Okay. Interesting. This I don't know. Okay. Yes, it's like that. Okay. So now, if you found the spear outside of your house, hakuna matata. Go back, come back later. Okay. And she will still your wife or no? What? She will still your wife or no? Okay. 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 Interesting. It is something like, you know. So like the spears is like this place is occupied, so. Yeah, really. Okay. Like a sign that you may have. Like it's a weapon, but also like a symbol that will show somebody that I'm somewhere. Okay. I see. That's really like shocking. And we say goodbye. China. Ataina. Yeah, China. Thank you very much for this like awesome trip. Ashanali. Thank you. شكرا. شوف شلون هذا كله غسلان. Wow. Goody. Good. Swala trevu. Sio mchezo. Kaa mbuzi. والله شوفوا كيف حتى البوفالو هون موجود. غسلان. هذا كله على الطريق. يا سلام.
هذا الناشونال بارك كله على بعضه، يعني كله بتلاقيه هون، بس باقي اسد وزرافه وفيل، هيك بتكون الدنيا خلصت. هذا هون مدخل البارك طبعا، اللي هو الناشونال بارك ميكومي. ميكومي هذا هو هون بتبدأ السفاري لجوا طبعا، بس هون المدخل الرئيسي طبعا المدخل لك دخولية $36، هي لإلك غير دخلة السيارة، وبالتالي عشان هيك بتكون التكلفة $300 ل $500، ولكن كله بيعتمد عليك. يعني ممكن تشوف الحيوانات هون وتقرر يعني. بس بقدر اقول صراحة يعني ساعتين روحة ساعتين رجعة. موضوع السفاري ما كتير صراحة بشجعني، لأنه شفناه على الطريق وكويس ما صح لي، لأنه صراحة حسيت إنه كتير مبالغ فيهم. إذا أنت بتحب الحيوانات كتير لهالدرجة ممكن، بس إذا تجربة المساي كانت تجربة فظيعة جدا، لأنه فعلا عم تتعرف على طريقة حياة مختلفة تماما جدا، وكانت ممتعة، وخاصة إنه الشخص كان بيحكي إنجليزي بشكل طلق جدا. هذا الشيء خلاني أتعرف على الموضوع مثل ما شفته بالفيديو، ومثل ما شوف فيديو تاني خاص لإلهم، كان عبارة عن شغلات صادمة جدا. ولكن بقدر أقول إنه هي السفر وهي حلاوته، والتعرف على ثقافات جديدة. فالمساي تستاهل بقوة. السفاري بتعتمد عليك أنت ورغبتك بالموضوع.